سويت لهم انا اليوم كيكة ام المشاكل. كيكة ام المشاكل. تعالوا نسويها. بالبداية نجيب متشاسه، هي متشاسه لو متشاسه، ما اعرف بيبيتي هي شو تقول، متشاسه متشاسه. نجيب كاسه، وراح تحتاجون بيضتين تخلوها، وراح تحتاجون نص كوب شكر، ولا تنسون علبة القشطه. وهسه نخلط كل الزين بايدينا. تخلون ظرف baking powder وتخلون ظرف فانيلا، وراح نخلي ربع كوب زيت. ولهاي الوصفة راح استخدم حليب محمود، وهذا قلاص حليب محمود، بسم الله. وراح نستخدم قلاص ونص مبروش جوز الهند، بسم الله. وهذا النص الثاني، ونضيف شوية حليب powder من محمود. والخطوة الأخيرة هي الشعرية الباكستانية، ونكسرها كل زين، ونضيف الشعرية الباكستانية على الخليط اللي سويناه، ونخلطها على كيفنا. وبعدها نخلي نص الخليط اللي سويناه كطبقة أولى، ووراها راح نضيف علبة القشطة، وبالأخير نخلي الطبقة الثانية اللي بقت من الخليط، وندخلها للفرن لمدة 25 دقيقة. وبعد ما تطلع من الفرن نسوي بيها ثقوب ونسقلها بالحليب. واخير شيء لازم تضيفون الحليب المكثف، وعلى الوجه خليت الحليب المكثف. وهاي هي كيكة المشاكل العائلية، والكيكة كملت. فتعالوا هسه نجربها. فتعالوا هسه نجربها، ضروري تجربوها.